يا رجل نوض، خلاص من نعاسك، راه الفجر باش تمشي للسوق. اه، سمحي لي. خاصك توصل بكري. صباح الخير عليكم حبابي. ما تنساوش اشتراك و like وشي comment زوين بحالكم. اللهم إني أسألك الهدى، اللهم اغفر لي ذنوبي كلها. أنا وصلت للسوق، نمشي نربط الحمار حشاكم ونديروا جولة نتعرفوا على الأثمنة وجودة السلعة. خواتنا المشاهدين، هذا هو سوقنا الأسبوعي، فيه كل شيء موجود. أجيو معايا نتعرفوا على بعض الأثمنة. توابل طازة، جي واش بغيتي. الله يعطيك الصحة المعلم. الفواكه حمراء وزوينه، شري من عندي. غادي نشوف، شكرا. هاد العنب طيب مزيان، شوف الجودة. نعم، 10 دراهم، وهذه أحسن سلعة في السوق. نقص شوية ناخذ كيلوين. هاد الزين، اتفقنا. شنو هاد اللحم، طيب ولا لا؟ طيب ونظيف، هذه qualité عالية. بكم الكيلو؟ 80 درهم، نعطيها لك 75. شنو هاد النوع ديال الدجاج؟ هذه بلدية طيبة ونظيفة. بكام؟ 40 درهم، الجودة واضحة، هاني ناخذها ب 40. هاد البيض طازج، شحال كل بيضة؟ نعم، طازج من اليوم، درهم ونص كل بيضة، غير شي شوية، درهم و25 نبيع لك. واخا، هات لي 10 بيضات. هاد الفسولية هذه من أي نوع؟ هذه بيضة جودتها ممتازة. بكم كتبيعها؟ 5 دراهم الكيلو، غتزيد لي شوية. هاد التوابل هذه شنو هي بالضبط؟ هذه فلفل احمر، جوده عالية. عندي ايضا الكمون، الكمون راه غالي بزاف، غير 20 درهم، شوف الجودة. السلام عليكم، شحال تسوم هذا الخروف؟ وعليكم السلام، هذا ب 800 درهم وهذا كبير ب 1200. شكرا جزيلا. بغيت نشري هذا الغنم، شحال؟ 3000 درهم للراس، راهم نعاج نقية. 3000 غاليين بزاف، 2500 نكملوا. هاد البقرة راها كتاكل اجود الاكلة، 500. واش كبيرة فيها شعير ولا غير كتفبن؟ وهي صحيحه، راها كدير 20 لتر في اليوم. خوتي، انا كنتواجد مع واحد الصديق، جينا نكلوا القطبان. الصحة، الله يعطيك الصحة. وبهذا نكون وصلنا لاخر الحلقة ديالنا من السوق الاسبوعي في البادية، البلاصة كيجتمعوا فيها الناس وكتبان فيها روح الارض. ما تنساش دعمونا في القناة ب like و subscribe، وخليوا لنا تعليقاتكم وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. تحياتي لجميع المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، السلام عليكم.